اليوم راح نتكلم عن 5 أسباب تخليك تترك الحشيش لو أنت حابب طبعا. بس في البداية اسمي سعد، واللي بتابعني أول مرة، أنا قبل هيك كنت مدمن مخدرات سابق، وعملت 6 حلقات عن الطريقة اللي بطلت فيها المخدرات، الكحول، الإباحيات. لو حترجع تشوفهم راح تستفيد منها كثير وممكن تساعدك تترك الإدمان وتتعافى. اليوم راح نتكلم عن موضوع مهم جدا، لأنه أنا شخصيا بعرف إنه كثير شباب وبنات بيعلقوا فيه أكثر ما إحنا نتصور. هو عاملهم مشاكل في حياتهم بدون ما يحسوا. أنا بصراحة مش راح أكون جادجمنتال أبدا، يعني أنا مش شخص جاي أوعظك وعظ ديني، ولا شخص من مكافحة المخدرات على المخدر أو من الحكومة. أنا ما عندي مشكلة إنك أنت حر في حياتك وبتدخن، بالذات إذا أنت ببلد أوروبي أنت بتعرف إنه الدخان تقريبا حيكون ليجل. بتكلم عن الحشيش أو الماريجوانا، لأن هذيك مرة حكيت ماريجوانا أجا واحد علق لي بيقول لك مش عارف يحكي اسمها. أنا شخص أدمنت مخدرات لمدة وكحول لمدة 10 سنين تقريبا، 8 سنين وشوي كانوا مخدرات و10 سنين كان كحول. مع الكحول كان دائما في حشيش، فأنا عارف عن شو بحكي لك. دخلت في كثير مراحل مع الحشيش وجربت مناس كثير قرب مني قصصهم مع الحشيش. أنا ما كنت ستونر، يعني ما كنت كل يوم بدي أدخن كثير، بس برضو صادقت وارتبطت وصاحبت شباب وبنات كانوا ستونرز وبطلوا، وفي منهم لسه طبعا ضل فات بأشياء ثانية راح أتكلم عنها اليوم. في اليوم ملخص 5 أسباب اللي يخلوك تقتنع لحالك، يعني إذا حبيت تقتنع إنك تترك الحشيش. رقم 1، مشاكلك المادية. مشاكلك المادية أنت بتفكر إنها بسبب الظروف، بسبب المجتمع. بجوز أنت فاتح بزنس، أنا بعرف أصحابي فاتحين بزنس وبفكر حاله ناجح، هو فعليا بيكون ناجح على مستوى بسيط. بزنس دائما فيه مشاكل ودائما في أشياء لازم تحلها، فالقرارات اللي بتاخذها وأنت محشش تتساهل فيها. أعطيك مثال، أنا أعطيك مثال البزنس، والمشاكل المادية بتعود لأكثر من حدا، سواء أنت بتأسس بزنس أو أنت شخص عندك عادي مصروف عالي بس أنت متزوج وعندك وظيفة منيحة، أو وظيفتك أي كلام بس بتحاول إنك تعمل حرية مالية أو استقرار مالي. هاي المشكلة مجتمعة مع كل الشباب اللي بيتعاطوا حشيش. بس أنا أعطيك مثال على البزنس، خلينا نكمل فيه وبرجع للأشياء الثانية. بيجي بياخذ قرار، عنده مشكلة الآن مثلا في الوضع الحالي الأسعار غليت، فعنده مثلا فلنفرض مطعم أو عنده مؤسسة معينة سوبر ماركت وتفر، بيستعجل أو بيتأخر ما ياخذ القرار، وممكن ياخذ قرار مش بوقته. ليش؟ لأنه لما يدخن بيحس حاله تمام، لما يفك منه بيحس حاله ستريس بيرجع بدخن. بس القلق اللي بيجيك أو الستريس اللي بيجيك داخل البزنس أو بسبب ظروفك المادية بخليك تتخذ قرارات صح، فهو جدا منيح. فأنت بتهرب منه بالدخان. فاهم أنت وين المشكلة؟ تهرب منه دخان، تدخل الحشيش بيروح عنك الستريس، بيروح عنك القلق، فما بتعرف تاخذ القرار المناسب للبزنس. هاي من ناحية بزنس. من ناحية ثانية، إذا أنت شخص مثلا عم تحاول تحصل على حرية مالية أو تطور من دخلك، أو إذا أنت شخص مثلا عندك وظيفة كويسة الحمد لله وراتبك كويس، أنت قاعد تصرف مثلا مصاريف أنت ما بتحس فيها، أو قاعد بتبخل على ناس أنت المفروض تصرف عليهم، أو المفروض تستثمر فلوسك في مكان أنت مش عم تستثمره فيه، فأنت عم تروح حالك فرص تتطور ماديا. ممكن أنت مجمع شوية فلوس وحاس حالك تمام سيف، بس صدقني الكاش في البنك هالأيام والتجميع أي سهولة بأي مشكلة زي الكوفيد بيخلص على السريع، بتلاقي حالك تحت الصفر. أنا بتكلم عن شخص تجمع لك أشخاص لسه بدهم يأسسوا حالهم ماديا، عليهم الديون، أنت مش قادر تسد ديونك لأنه مش عارف تنظم مصروفك. أنا واحد من الناس الآن مثلا الحمد لله سوبر مصحصح صار لي 4 سنين، ومع هيك دائما عندي مشاكل في البزنس. أنا بحب البزنس، عندي مشاكل على المستوى الشخصي إني مصروف شوي عالي، فبلاحظ هذا الموضوع أول بأول، أسبوع بأسبوع، شهر بشهر. طبعا مرتي هلا بتساعدني نعمل إكسل شيت مصاريفنا، فبنحاول دائما نضغط حالنا وننزل. تخيل لو انا بدخن، ما بقول لك انه والله شيء خطير ومش عارف شو راح تموت، ما في اوفردوز بالدخان، وانا كمان ما بحكي عنه مخدرات خطيره، هو ممكن يكون يعني نوعا ما ممكن تسميه مخدر، نوعا ما ممكن تسميه بين المخدرات وبين الشيء الطبيعي، الدخان الطبيعي، لكنه بيأثر على عقلك وبيأثر على قرارات. فبالتالي انا مثلا لو بدخن بلاقي حالي اموري تمام، تراكم علي بعد فتره ديون كريدت كارد، او مش عارف تاخذ اجراءات مضبوطه في البزنس، او نت جرو ان بزنس، او نت جرو ان لايف. هاي اول نقطه، موضوع المادي. الموضوع الثاني، انت مش قادر تحقق اهدافك بسبب الحشيش. خليني اشرح لك ليش. في شباب كثير عندهم اهداف طموحات، بده يفتح مشروع جديد، بده ينحف، بده يتخرج من الجامعه، بده يعمل اشياء كثير. ايش اللي بيصير معك؟ اللي بيصير معك انه انت لما تدخن انت فعليا بتهرب من المشاعر هاي او من القرارات اللي بتخليك تعمل كنترول في حياتك وتروح نكست ليفل او تحقق الهدف التالي. يعني احنا كلنا بنعرف انه عشان تنجح في مشروع تجاري، ايش بضل اعطي مثال تجاري انه اسهل شيء على الواحد، بس اعطي امثله كثير. يعني بدك تنحف في عندك قرارات لازم كل يوم تقوم وتروح الجيم، لازم عندك قرارات انه بدي اكل هيلثي. نفس الشيء في البزنس، عندي قرارات انه او انا هاير او انا فاير، بدي اوظف هذا فريلانسر، بدي افصل، بدي اقوم اليوم اشتغل، بدي اشتغل بالليل بعد وظيفتي. فهذه القرارات تحتاج واحد يكون نشيط. فالدخان ايش بيعمل فيك؟
بحسك ان الامور طيبه وبيخليك تفوت بمود كسل، فانت ما بتقدر تاخذ الاكشنز اللازمه لتحقق هدفك، سواء كان حاب تنحف وتضبط جسمك، سواء كان حاب انك انت، انا بتكلم عن ناس بعيشها واقع بعيشه مع ناس كثير بدخنوا لحد هلا، انا اكيد ما بختلط معاهم كثير بس بشوف حياتهم، عندهم اهداف تجاريه بده يصير مليونير، تمر عليه سنه سنتين ثلاث بوقف مكانه، بالعكس مديون اكثر، عنده اهداف والله بده يطلع 6 باكس، بده 6 باكس، بده يطلع جسم حلو، او بنت بدها تضبط اسمها، او بيجوا بعد سنتين ثلاث ايش هذا الكرش كبر، او راح عملوا عمليه والعمليه هاي تضاعفت المناعه، او فاهم الموضوع كيف انه الحشيش بكسلك عن تحقيق اهدافك. هاي النقطه الثانيه. النقطه الثالثه وهاي مهمه كثير، انت ممكن توقع باغلاط انت مش لازم توقع فيها بسبب الحشيش. خليني اشرح لك ليش. الحشيش بيأثر على الاراده عندك اللي هي ويل، واسمه باور اوف ويل، اللي هي حريه الاراده انك تختار الاشياء، بيأثر عليك بانك انت ممكن ما تقدر تقاوم. يعني اعطيك مثال، خليني اكون صريح، انا شخص متزوج، تمام؟ فاذا شخص انا متزوج طبعا طبيعي انا مثلا انسان عندي شهوه، لو مثلا تعرضت لاغراء في موقف معين بقدر اقاوم، بس لما اكون تحت تاثير مثلا حشيش بتكون حريه الاراده عندي في مقاومه هذا المؤثر اضعف، فممكن اوقع بالغلط، ممكن اغلط مع بنت، احكي معها شغله، ممكن كذا. طبعا غير يعني النفس بتصير تسول لك بسبب الاشياء هاي وبسبب الماضي، يعني واحد وقع بالحشيش بيعرف ان احنا اللايف ستايل تبعنا دائما حوالينا فيه بنات. انا اعطيت مثال بسيط وقيس عليه اشياء كثير، ممكن ما تقدرش تقاوم صفقه معينه هي ممكن تخسرك، واحد يغريك بفلوس بشيء معين، او يغريك انك انت تعمل شيء غلط مع واحد بتحبه، او تاذي واحد بتحبه وانت مش حاسس بسبب اطماعك. فحريه الارض هون بتكون عندك ضعيفه، فما بتقدر تقاوم اطماعك وشهواتك، وما بتقدر تتخذ القرار الصح وقتها تتخذه، وتمنع حالك من غلط، بتلاقي حالك بتوقع بمشاكل بسيطه. فهذا الموضوع ممكن ياثر على حياتك العاطفيه، حياتك الزوجيه، حياتك، رح نيجي نحكي كمان نقاط ثانيه، ضايل نقطتين منهم راح تكون شغله مهمه كثير، بس في هاي النقطه بدي افريق انه كيف حريه الاراده انت ما عندك اياها 100% او هي ضعيفه بسبب مثلا هذا الموضوع، يعني انت مش قادر تقاوم اكل بتحبه، قاعد تنصح، فاهم قصدي؟ فمش بس كسل في النقطه اللي قبل حكيناها، هون حريه الاراده بتاثر على اتخاذك لقراراتك فبتوقع باغلاط. فالحشيش اندايركتلي بدون ما تحس بوقعك في اغلاط انت في غنى عنها تماما. النقطه الرابعه وهي انا بحس انها اهم شيء، انت بعد فتره من تدخين الحشيش بتبطل تستمتع في الحياه بشكل عام. هذا شيء طبيعي تلقائي لانك عودت حالك على مثلا، يعني ايه شيء يعني بيعمل لك جو قوي، يعني الحشيش بيعمل لك جو قوي، عودت حالك عليه، فيو ستيميليتنج هذه المشاعر او هذه كيميكالز خلينا نسميها، ما بدي ادخلك في شيء علمي، بطريقه مش طبيعيه، فجسمك بيتعود عليها بعد فتره، وبصير مثلا انا بدي اعطيك 3 امثله مهمين، بتبطل انت تفصل عن الستريس تبع الشغل او تبع البزنس او تبع حياتك بشكل عام، دراستك غير فيه. هذا شيء نقطه يعني مهم كثير، لانك انت ما بتعرف يعني تفصل لحالك بدون شيء، انت راح تدخل بمشاكل كثير لقدام. ليش؟ لانه انت تتعود دائما في شيء خارجي لازم تدخن عشان تفصل. متخيل بعد فتره انت بتصير حبيس لهذا الحشيش عشان تفصل عن الستريس. عندك نقطه ثانيه، انت متجوز ما بتعرف تستمتع بالسكس بدونه، فانت متخيل انك لازم تدخن عشان تستمتع بالسكس مع مرتك اللي طبعا هي ما بتدخن بس ممكن تفوتها بالدخان بس في هذا الموضوع. فانت بتخيل وين ممكن توصل؟ يعني انت تفضل تستمتع في الشيء لازم تستمتع فيه مع زوجتك او مع شريك حياتك بالشيء الحلو غير بدونه. فانت بتخيل كيف هو محبسك. واخر نقطه، انت مثلا عندك سوشيال انكزايتي وبتقل ثقتك نفسك بدونه، فحتى مع قرايبك واهلك تلاقيك مقصر، بلش تصير مشاكل مع قرايبك ومشاكل مع اهلك لانك انت مش دائما بتكون ان ذا رايت مود انك تحكي معاهم وتفتح معاهم وتاخذ تعطي معاهم، مرات تتعصب عليهم بدون ما تحس. فلاحظ انك انت تعصيب برضه هذا مع الناس اللي بتحبهم او اذاك لهم بدون ما تحس بتاذيهم. اذا عندك اولاد كمان انت مش ملاحظ، بس انا بلاحظ على اصحاب لي برضه اولادهم تلاقيهم دخلوا بستريسز بسببهم، مره واحده بنفتر فيه، مره واحده بعصب فيه. فهاي الاشياء بلاحظها انا، بشوف كيف انه انت بتفكر مش ريليتد 100% ريليتد، انه جسمك تعود على الحشيش عشان يفصل عن الستريس وعشان يتعود على مثلا ما يكونش عنده سوشيال انكزايتي ويكون واثق في نفسه وهيك وبيحكي، وبرضه في السكشوال لايف زي ما حكينا. فهي النقطه الرابعه دقق عليها كثير، بطل تستمتع في الاشياء المهمه في حياتك واللي هي اجمل شيء في الحياه. النقطة الأخيرة إنه بتبطل تشبع من الحشيش. بعد فترة بينبنى عندك تولرنس عالي للحشيش، وبتصير بدك تعلي الدوز، بدك تجرب نوع أكثر، جرب تسدي فاندك، بدك تجرب شيء إندور أو دور زي ما في ساوث أفريقيا في أنواع إندور أو دور قوية، بتجرب بدك واكس، بدك كذا، بدك فيب، بعدين بتبلش تفوت غصبا عنك. أنا بعرف شباب بفوتوا بالكبتي اللي هو الأدرال اللي بيكون في أمريكا هم يسموه أدرال، فبفوت فيه عشان يضل مصحصح. ممكن مرات ياخذ مثلا بالليل إيش كمان يفصل فيه عشان يعرف ينام، لأنه أدرال أو الكبتاجون اللي مثلا في الأردن والسعودية بياخذ كبتاجون، بس اللي في أمريكا بياخذوا الشيء العلمي له، او كونسرتا. طبعا كونسرتا وأدرال هم نفس الفكره، عشان يصحصح، عشان يجاوب معاه، عشان اصلا بطل يجاوب معاه هذا الشيء، بطل ينشطه الحشيش، صار يجيب له ديبريشن بعد فتره، بنى تولرنس عليه. او بفوت بالليريكا والمهدئات زي الزنكس.
ليش؟ لانه بده يروق وبده يعرف يكمل في تدخين حشيش. تدخين حشيش بعد فتره بصير يعمل لك انكزايتي، بالبلد عندك تولرنس عالي، بالبلد عندك تولرنس عالي لإله. فزي ما بيحكوا هو بوابه المخدرات فعليا. هو ما بدي اجيب لك انا موضوع، انا مش شخص يعني جاي انصحك وجاي اوعظك وجاي، انا بقول لك الصراحه من تجربه الشخص عانى مع هاي المواضيع. تمام؟ فهدول 5 اسباب صراحه راح يساعدوك تفهم حالك، انه اذا عندك هذول المشاكل، وانا متاكد بديش انا احكم يعني، بس انا بيني وبين حالي متاكد لاني بشوفها على ارض الواقع. كان عندي زمان فكر بحكي انه ممكن في ناس بزبط معاهم، في ناس بزبطش معاهم حشيش، بس اكتشفت في ناس عندهم تولرنس اعلى من الناس، في ناس حياتهم شخصيتهم غير عن الناس، في ناس جسمهم بيتحمل اكثر من الناس، بس في النهايه المحصل وحده، الريزلت وحده. بعد كم من شهر، في ناس 7 8 شهور، في ناس 10 15 سنه لغايه ما نوصل للشيء اللي بحكي لك عنه. تمام؟ فبالعاده بدك سنين بتنمي التولرنس هاي وتبلش تفوت مشاكل ثانيه. حاولت اني الخص ال5 نقاط او الاسباب اللي تخليك تترك الحشيش. اول نقطه المشاكل الماديه يا صديقي، كله منها. ثاني نقطه انت مش قادر توصل لاهدافك بسبب الكسل اللي بيعطيك اياه. ثالث نقطه انت بتدخل في بعض الاغلاط مع الناس بتحبهم او بشكل عام في حياتك بسبب انه الويلف باور عندك ضعيفه، حريه الاراده ضعيفه بسببه. النقطه الرابعه انت مش قادر تستمتع باجمل شيء في الحياه، مثل الحياه الجنسيه، مثل السوشيال لايف برضه مع الناس اللي بتحبهم، او برضه كمان ثقتك في حالك تضعف بسبب الموضوع، مش قادر تفصل عن الستريس بدونه. لاحظ هذا الموضوع. اخر نقطه هو بوابه الاشياء ثانيه لما يبين عندك تولرنس، تدخل في بانيك اتاكس، تدخل في انكزايتي، وبالتالي بصير بدك تغير. شكرا على متابعتكم لإلي، بشوفكم من جديد. حاولت ان الخص لك الاسباب اللي ان شاء الله يعني تقنعك منك لنفسك لو انت في طريق التعافي، انها تشد من ازرك كمان لتتعافى من هذا الادمان. فعليا الحشيش ادمان للناس اللي بيتوقعوا انه هو مش ادمان، بس هو ادمان، ومشكلته انه على المدى الطويل ببين معك سباته ادمانها زي ادمان الضفدع. الضفدع لما بتحطه بمي سخنه بسرعه بنط، بس حطه بمي فاتره وبلش سخن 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 عليه، بعد شوي بموت. هيك بالضبط بصير معك في حشيش، شوي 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 بلش تخسر اشياء كثير حلوه من حياتك. شكرا لكم مره ثانيه، ثالث ورابعه. لا تنسى تعمل سبسكرايب في القناه اذا بدك. مش عامل كتابي ذكريات مدمن، لو حبيت تقرا بشكل مجاني موجود عندي على الموقع، بحكي عن قصتي مع لبنان. في عندنا جروبات للتعافي سواء للاباحيه او للمخدرات، الكحول والحشيش. لو حبيت تنضم لنا عبر التليجرام، تواصل معي عن طريق الواتساب لو عندك اي استفسارات. وكمان لو بدك تنضاف على اي جروب، الروابط موجوده تحت في الديسكربشن. عندي برامج تدريب كمان مدفوعه لشباب حابب يتدرب معي تدريب شخصي. يعطيكم العافيه. سلام.